ربنا أكرمنا نحن في حضرة النبي مرسل عظيم. Allah gave us and you the blessing of being in the presence of a prophet, a messenger of great station. وهو حي في قبره يسمعنا ويرانا. And he's living in his grave, he hears us and sees us. من أعظم الأنبياء والرسل. From the greatest of prophets and messengers. بعض العلماء عدوه خامس الأنبياء والرسل بعد سيدنا هود وصالح وإبراهيم سيدنا شعيب. Some of the scholars considered him the fifth prophet in order after Sayyidina Adam wa Nuh. بعد نوح وهود وصالح وإبراهيم. صالح وإبراهيم. Then Sayyidina Shu'ayb. وهو في زمن سيدنا موسى. And he was a contemporary of Sayyidina Musa alayhi salam. وأرسله الله إلى جماعتين من الناس. And Allah sent him to two great groups of people. أرسله إلى أهل مدين وأرسله إلى أصحاب الأيكة. He sent him to the people of Madian and the people of al-Aika. ومدين هذا ابن سيدنا إبراهيم. And Madian is the son of Sayyidina Ibrahim. سكن هذه المنطقة وتكاثروا وتناسلوا أولاده حتى صاروا قبيلة كاملة تسمى قبيلة مدين وكان الأصل مدين بن إبراهيم ابن سيدنا إبراهيم عليه السلام. So they lived in this locality and propagated or procreated until they became a whole tribe that were named after Madian, the son of Abraham. ولما تكاثروا صاروا يقطعون الطريق ويطففون الكيل والميزان فأرسل الله عليهم النبي العظيم هذا الكريم المحبوب سيدنا شعيب عليه السلام. And then after they became a large number, they started to rob people along the highway. They were highwaymen, and also they would skim in measurements, cheat people in measurements. And Allah sent this great messenger and prophet to them. عندما نقرأ سورة الأعراف سنجد ربنا سبحانه وتعالى يكرر اسم سيدنا شعيب هذا كثير دلالة على محبوبيته عند الله. يا شعيب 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 في جزء واحد فقط في القرآن وفي صفحة واحدة يكرر اسمه أكثر من 4 مرات. And when we recite the Quran, we see that in Surah Al-A'raf, Allah mentions the name of Shu'ayb a number of times, indicating his belovedness to Allah. And in one specific page, Allah mentions his name 4 times. فدائما ربنا عز وجل يحكي مناظرة سيدنا شعيب لقومه ومجادلته لقومه حتى يسمى خطيب الأنبياء لأنه ما شاء الله مع قومه كان مناظر ومجادل وحاول يدافع عنهم بشتى الطرق ويقنعهم بشتى الطرق فما اقتنعوا فبعد ذلك نزل عليهم العذاب من الله سبحانه وتعالى. And Allah mentions his discourses with his people and his debates with his people, and he was called the Khatib, the orator of prophets, due to these discourses that took place between he and his people. However, they were not convinced, and then Allah sent punishment upon them. فهكذا ربنا عز وجل انظروا في هذا كم الآيات فقط يقول سبحانه وتعالى وقال ما الذين كفروا من قومه لأن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون هؤلاء أهل مدين فأخذتهم الرجفة وبصروا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كان لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم. ربنا عز وجل يردد اسم شعيب في جزء واحد في صفحة واحدة من القرآن فلم يردد اسم أي نبي من الأنبياء إلا أن كان سيدنا موسى ولكن شعيب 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 كله يكرره المولى عز وجل. And so in the discussion the disbelievers said if you follow him you'll be astray, and then Allah defended him twice. Those who disbelieved in him, they were the lower ones, and they were destroyed. So Allah mentions over and over again the name Shu'ayb, and doesn't do that with any of the other prophets. حتى عندما أطال في المجادلة مع قومه بأن يتركوا تطفيف الكيل والميزان ولم يستجيبوا وحاولوا يؤذون سيدنا شعيب بعد ذلك بعد ما هلكوا قال هذه الآية العظيمة كما ذكرها ربنا عز وجل في القرآن قال أسف على قومه وندم عليهم فتولى عنهم وقال يا قومي لقد بلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين قال إذا كفرتم لن أحزن عليكم ولن آسى عليكم سيدنا شعيب. So after Allah destroyed them, he mentioned this verse, and how could I be sorry about a people that were disbelievers? وهؤلاء الطائفة الأولى أصحاب مدين الذين أهلكهم الله بالصيحة والرجفة أصبحوا جاثمين وأرسله الله إلى جماعة آخرين أصحاب الأيكة وأهلكهم الله بالظلة دخان نزل عليهم من السماء فاختنقوا ورجفتهم حجارة من النار فأهلكهم الله.
So the people of Midian, they were destroyed by a shriek, and then the people of Acre, they were destroyed by smoke that choked them, and stones of fire that fell upon them. نسأل الله أن يمدنا من مدده إن شاء الله. We ask Allah to give us sustenance from His sustenance. ويقضي حوائجنا كلها ببركة النبي شعيب. All of our needs, Amen. وحوائج أهلنا وقراباتنا وأحبابنا كلها بركة النبي شعيب إن شاء الله يقضي جميع الحوائج ويرفعنا إلى علي المراتب ويرقينا سبحانه وتعالى في مراقي العبودية والمعرفة والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم ويربطنا بهذا النبي العظيم وبسيدنا يوشع وبسيدنا هود وبسيدنا صالح وبسيدنا سرجيس وبسيدنا هادون بن هود وبجميع أنبياء الله الذين زرناهم وجميع أنبياء الله الذين لم نزرهم يربطنا بهم ربطا كاملا ويجعل أرواحهم دائما حاضرة معنا وناظرة إلينا نرقى في مراقيها ونشرب من حديث سواقيها. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك وعلى سيدنا محمد. السلام عليك وعلى سيدنا أحمد. السلام عليك وعلى سيدنا أحمد. السلام عليك وعلى طه. السلام عليك وعلى طه. السلام عليك وعلى ياسين. السلام عليك وعلى النذير. السلام عليك وعلى النذير. السلام عليك وعلى السراج المنير. السلام عليك وعلى السراج المنير. السلام عليك وعلى الطهر الطاهر. السلام عليك وعلى الطهر الطاهر. السلام عليك وعلى العلم الزاهر. السلام عليك وعلى العلم الزاهر. السلام عليك وعلى المزمل. السلام عليك وعلى المزمل. السلام عليك وعلى المدثر. السلام عليك وعلى المدثر. السلام عليك وعلى أبينا آدم وأمنا حواء. السلام عليك وعلى نبينا آدم وعلى أمنا حواء. وعلى سيدنا إدريس. السلام عليك وعلى سيدنا إدريس. السلام عليك وعلى سيدنا نوح. السلام عليك وعلى سيدنا السلام نوح. عليك وعلى سيدنا هود. السلام عليك وعلى سيدنا هود. السلام عليك وعلى سيدنا هادون بن هود. السلام عليك وعلى سيدنا هادون بن هود. السلام عليك وعلى سيدنا صالح. السلام عليك وعلى سيدنا صالح. السلام عليك نبي الله شعيب وعلى سيدنا إبراهيم. السلام عليك وعلى نبي الله شعيب وسيدنا إبراهيم. السلام عليك وعلى سيدنا إسماعيل. السلام عليك وعلى سيدنا السلام إسماعيل. عليك وعلى سيدنا إسحاق. السلام عليك وعلى سيدنا إسحاق. السلام عليك وعلى سيدنا يعقوب. السلام عليك وعلى سيدنا السلام يعقوب. عليك وعلى سيدنا يوسف. السلام عليك وعلى سيدنا يوسف. وعلى سيدنا موسى بن عمران. السلام عليك وعلى سيدنا موسى بن وعلى عمران. أخيه هارون. السلام عليك وعلى أخيه السلام هارون. عليك وعلى يوشع ذي النون. السلام عليك وعلى يوشع ذي النون. السلام عليك وعلى سيدنا زكريا. السلام عليك وعلى سيدنا زكريا. سيدنا يحيى. السلام عليك وعلى سيدنا يحيى. سيدنا عيسى. السلام عليك وعلى سيدنا عيسى. سيدنا داوود. السلام عليك وعلى سيدنا داود. وعلى سيدنا سليمان. السلام عليك وعلى سيدنا سليمان. سيدنا أيوب. السلام عليك وعلى سيدنا أيوب. السلام عليك وعلى سيدنا ذي الكفل. السلام عليك وعلى سيدنا ذي الكفل. وعلى سيدنا لوط. السلام عليك وعلى سيدنا السلام لوط. عليك وعلى جميع أنبياء الله. السلام عليك وعلى جميع الأنبياء الله. وعلى جميع رسل الله. السلام عليك وعلى جميع رسل الله. وعلى سيدنا جبريل. السلام عليك وعلى سيدنا جبريل. وعلى سيدنا ميكائيل. السلام عليك وعلى سيدنا ميكائيل. وعلى سيدنا إسرافيل. السلام عليك وعلى سيدنا إسرافيل. وعلى سيدنا عزرائيل. السلام عليك وعلى سيدنا إسرائيل. سنقرأ آية الكرسي وقليل من الآيات القرآنية. Recite Ayatul Kursi and some other verses of the Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وأن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله الرسول إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وربنا بصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي إني ذو الصفات العلية قائم بالفناء أريد عطية تحت باب الرجاء وقفت بذلي فأغثني بالقصد قبل المنية والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البرية فأغثني به وبلغ فؤادي كل ما يرتجيه منه بنية واجمع الشمل في سرور ونور وابتهاج بالطلعة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سوية ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سوية واهدنا ربنا لما قد هديت السادة العارفين أهل المزية واجعل العلم مقتدانا بحكم الذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا يا رحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا خفيف اللطف يا لطيف الصنع حليما لا يعجل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم وارض عن الصحابة أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك ردا وأنت لم تذلل لك أهلا يا ميسر كل عسير يا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مامن كل مخيف يسر علينا كل عسير يسر علينا كل عسير تيسير العسير عليك يسير اللهم يا من لا يحتاج البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير اللهم اني اخاف منك واخاف من يخاف منك واخاف من لا يخاف منك اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك اللهم بحق سيدنا محمد عينك التي لا تنام وقذفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك تركتنا رجاؤنا صلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين عند خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمان من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله عليه وسلم وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. يا الله يا نبي الله يا نبي الله يا نبي الله يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله يا سيدنا شعيب يا سيد الرسل إن قيل زرتم بما رجعتم يا سيد الرسل وما نقول قولوا رجعنا بكل خير. حياك الله أستاذ بخير طيبين سلمكم الله حفظكم الله ما شاء الله الله يسلمكم ويجزيكم خير إن شاء الله. سمعك ونشيد الله يلا يا الله اللهم صل على سيدنا. وأجمل منك لم تر قط عين وأكمل منك لم تلد النساء اللهم صل عليك. خلقت مبرأ من كل عيب اللهم صل عليه. خلقت مقلدا بكل حسن كأنك يا سيدي قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لله درك لا فض فوق لله درك ربنا يزيدك من كل الخيرات والأنوار وكل شيء. بركة النبي شعيب النبي العظيم. خلاص بعد ورنا النبي هود ورنا النبي شعيب بيننا وبينه عهد ما ينسانها يشفعنا إلى الله مربوطين به ربط كامل في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة وفي الجنة وفي الحشر إن شاء الله. بركة هذا النبي العظيم صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله ربنا يمدنا مدد النبي العظيم إن شاء الله. آمين آمين. نستودع الله شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله أمام روح النبي شعيب ونتوجه إلى الله في بلوغ الآمال كلها أمام النبي شعيب في الفرج للمسلمين والهدايات لغير المسلمين والحفظ للمسلمين والمسلمات حيثما كانوا أينما كانوا والهدايات للناس حتى يرون نور النبي محمد ويدخلون الإسلام العظيم. يهديهم الله ويجعلنا لكم مفاتيح لكل خير مغاليق لكل شر مباركين حيثما كنا وأينما كنا مسعودين ومبلغي الآمال في جميع الأحوال إن شاء الله. بركة النبي شعيب وبركة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي. جزاكم الله خير سيدنا جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اربطنا بنبيك شعيب وبنبيك محمد ربطا كاملا في جميع الأحوال يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين.
توكلنا على الله. And it's an incredible experience, as though, you know, you're there, you're present. When they talk about the Prophet ﷺ being present, you genuinely feel that they're present. You genuinely feel they're looking at you, praying to Allah subhanahu wa ta'ala for you, and you're absolutely engaging with them. Unbelievable and an absolutely incredible experience. Listen, حتى حضروا هذه المحاضر وقاموا في هذا المقام ورجع من رجع منهم إلى خير الأنام صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله والجميع وفوا بعهد الله سبحانه وتعالى. 14 من حيث العدد والحسن إلى 16 هم الذين استشهدوا من الصحابة مقابل آلاف قتلوا ممن عادوهم وممن اعتمدوا على أسلحتهم وحدتهم وكثرتهم ووفرة ما بأيديهم. كلها نداءات تحذرنا من أن نسترق لمظاهر أو لكثرة أو لوفرة أو لعدد أو لعدد أو لشيء مما يبرز في هذه الحياة. فأجرنا يا خير مجير، لا تعذب أحدا منا في الحياة، ولا تعذب أحدا منا عند الوفاة، ولا تعذب أحدا منا في القبر، ولا تعذب أحدا منا يوم الحشر، من عذابك نستجير. فأجرنا يا خير مجير، يا علي يا كبير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير يا الله. ونجدد عهدنا معك فيما بيننا وبينك، وأنت الذي قلت ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه كان لكم عدوا وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم. فاجعلنا مستقيمين على العبادة ظاهرا وباطنا في ذلك الصراط المستقيم يا علي يا عظيم. وقد قال لنا نبيك في تجديد العهد جددوا إيمانكم. قالوا وكيف نجدد إيماننا؟ قال أكثر من قول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. نجدد عهدنا معك وعلى ما أرشدنا نبيك وما قال لنا بلسانه لا إله إلا الله. لكن حبا في السرائر قد دعا لمدح صفوة ربنا وحدانا، وإذا امتزجنا بمودتها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا، نرفع أيدي فقرنا ورجانا لله. Alhamdulillah, today was an excellent opening to our visits. We visited Prophet Yusha, who was a companion of Moses mentioned in Surah Al-Kahf. وَاذْكُرْ إِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ. Allah says, remember when Moses said to his the young man that was serving him. So we visited Yusha, and we also visited Shu'ayb, alhamdulillah, and recited Quran and donated it to them, and made prayers for the community and for ourselves. And then this evening attended a gathering. That's the opening of this season of visiting and commemorating the martyrs of the Battle of Mu'tah, Sayyidina Ja'far bin Abi Talib and Sayyidina Zayd bin Haritha and Sayyidina Abdullah bin Rawaha. May Allah be well pleased with them. We attended a gathering with a number of the scholars and seekers of knowledge of this region and those who have visited, and Sayyid al-Habib Umar, and we ask Allah to accept, and that the benefit of these visits and the prayers that were made return to all of us and to all of the community of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in the east or the west or wherever they may be. Alhamdulillah. How are your studies? They're going well. Good. Allah yaftah alaykum. It's nice to see you. We came on this sojourn, alhamdulillah, seeking betterment and seeking refinement, something we don't get usually in the West and only get in the gatherings of the awliya. And today's gathering with Habib Umar bin Hafiz, may Allah subhanahu wa ta'ala preserve him, was one of those gatherings where we really felt that connection and that recharge that we so dearly needed in the West. We're surrounded by harshness in this world that's become very, very harsh, and to sit around those people that are soft-hearted,
truly gives us it transfers some of that softness into our hearts. In Allah Rafiq, yuhibbur rifq fi kulli shay. And Allah subhanahu wa ta'ala is Rafiq, the gentle one, and He loves gentleness in everything. And for this is my personal journey, where I wanted to come here on this sojourn to sit with Ahl Yemen, who are renowned by the words of the Prophet ﷺ to be those of Ahl Rifq, those of gentleness, so that we can transfer some of that into our hearts. And today's gathering was, by Allah, one of those gatherings where really we've transferred inshallah, some of that gentleness inside of us, inshallah. We hope that we prolong it and take it all the way into our graves, inshallah. ما سر منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وإفكي وسوء فعلي وتركي وشهوة القيل والقال يا عليم السر منا لا تهتك الستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا.